مرحبا واهلا وسهلا فيكم بدرس اليوم. انا يامن، مثل ما وعدناكم رجعنا لكم بسلسلة جديدة واللي هي القواعد لل A1، اللي هي اساس باللغة الالمانية. Guten Tag, hier Gisela Darrer. Ich möchte mich gerne noch mal vorstellen. Ich bin Deutschlehrerin von Beruf, habe früher studiert und seit 20 Jahren mache ich Integrationskurse und ich sehe immer, wo die Probleme liegen. Und ich habe mir auch ausgedacht, wie wir die Probleme lösen können und habe auch Übungsbücher geschrieben, die kann man im Internet sehen. Und ich hoffe, dass wir das im Video auch gut erklären können. الآنسة جيزيلا هي درست اللغة الألمانية من 20 سنة بالجامعة، وهي عملت هي عم تعمل كورسات لغة تقريبا كمان 20 سنة. هي بتعرف المشاكل اللي بوقع فيها الطلاب، فلذلك حبت تعطي القواعد وتساعدنا فيها. هي كمان عندها كتب قواعد موجودين على الانترنت، بتحط لكم الروابط تحت بالوصف مشان اذا بتحبوا تطلعوا عليهم. انا الحمد لله رب العالمين نجحت بال B zwei، وراح بلش بال C eins. بجوز الضغط هالفترة، فلذلك مشان ما نضيع عليكم وقت ونضيع عليكم افكار، راح تكون اختي هي المترجمة الانسة جزيرة. اختي طبعا هي دائما كانت ورانا خلف الكواليس تعمل كل شيء، الله يعطيها العافية. اختي قولي مرحبا للجماهير. Hallo. ايوه hallo. المهم ان شاء الله تستفيدوا معنا من السلسلة ومن اكشنها. Ich. Ich تعني أنا. Du. Du تعني أنت لشخص، لرفيقك أو شخص من العيلة. Er. Er تعني هو. Es هي معناها باللغة العربية، هي بيستخدموها لطفل أو لأشياء ذات تعريف das، مثل مثلا das Baby الطفل، أو das Heft الدفتر. Sie, offiziell mit großem S. Sie بحرف كبير S، بتستخدم لشيء رسمي، لشخص انت اول مرة بتشوفه عم تحترمه، فبتستخدم له أداة، بتستخدم له ضمير sie. Wir. Wir تعني نحن. Ihr. Ihr تعني أنتم. Sie. Sie تعني هم. Sie, offiziell mit dem großen S. Sie بحرف S كبير تعني حضرتهم لأشخاص يعني جداد ما بتعرفهم، فبتستخدم لهم sie جمع. Wir nehmen jetzt das Verb kaufen und das Verb hat einen Stamm und eine Endung. هلا رح ناخذ الفعل kaufen واللي هو يشتري، مؤلف من جزئين، kauf اللي هو ال Stamm هو الجزء الرئيسي، وال EN هو النهاية تبعه. Die Endung wechselt. Ich, e, du, st, er, t, sie, t, es, t, wir, n, ihr, t, sie, n, sie, n. هدول حكيتهم آنسة جزيرة، هدول نهايات للضمائر الشخصية، كل ضمير في له نهاية معينة. Ich kaufe, du kaufst. Er kauft. Sie kauft, es kauft. Wir kaufen, ihr kauft, sie kaufen, sie kaufen. Arbeiten واللي هو الفعل يعمل، إذا كان جزء رئيسي من الفعل، الجزء الرئيسي تبعه هو Arbeit. إذا كان الجزء الرئيسي من الفعل بينتهي ب T أو D، فبكون في عليه شوية تغييرات بالتصريف مع الضمائر. هلا راح نشوفها. مثل هون مثلا du تصير arbeitest، نضيف حرف E مشان سهل النطق. Er sie es كمان بتضيف حرف E لأنه ما تزبط تلفظ اثنين T مع بعض، ما تزبط. شلون تزبط arbeit ما تزبط، فمشان يطالعوها أوضح وبضيفوا حرف T بتصير du arbeitet، er sie es arbeitet. مع ihr كمان نفس الحكي، بنضيف حرف E بين التنتين T، بصير ihr arbeitet. Einige Verben funktionieren ein bisschen anders. Wenn an einem Verbstammende ein S, SZ oder Z ist, dann brauchen wir bei du nicht nochmal ein S. هلا في بعض الأفعال بتكون نهايتها إما SZ أو S أو Z، بتتصرف مع du بطريقة تانية. مثل هون مثلا du heißt، هون حذفنا حرف ال S تبعه، ما بتلفظ معك حرفين S مع بعض. مثل هون كمان tanzen، du tanzt، ما فينا نقول du tanzt، ما تزبط لأنه ال S ما بيطلع معك حرفيا، فبتحذفها بتصير du tanzt، تلفظ بس حرف ال Z. Ihr seht hier viele Wortteile. Wir setzen sie jetzt richtig zusammen. Zum Beispiel wir, trink, was brauche ich? En. Wir trinken. Ich höre، شو بدنا نهايته؟ E. Ich höre. Du gehst. Wo gibt's st? Ah, hier. Du gehst. هذا كان درسنا اليوم، إن شاء الله تكونوا استفدتوا معنا بالطريقة الجديدة اللي عملناها. لا تنسون باللايك، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس، وتكبسوا على إشارة الاستفهام. هون بتلاقوا الفيديوهات كمان القديمة تشوفوها، وشاركوا للي عم يتعلم ألماني. يعطيكم العافية على المشاهدة. مع السلامة. مع السلامة und auf Wiedersehen. Und bitte schreibt mir, ob es euch gefallen hat. اكتبوا لي إذا عجبكم، لا تزعلوها. Ja.